السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعيني الكرام، شلونكم؟ إن شاء الله يا رب كلكم بخير وصحة وسلامة وعافية، وإن شاء الله يا رب تستفادون من القناة وإن شاء الله عجبتكم. جيتكم اليوم فيديو جديد وهو فصالات، إن شاء الله هذه الموديلات كلها راح تعجبكم، وإن شاء الله وأهم شيء راح تستفادون من عندها بعملكم، وإن شاء الله كلها راح تكون مصدر رزق لكم. وأهم شيء التفاعل بالقناة، وأهم شيء لا تنسون الإعجاب للفيديو حتى توصل أكبر عدد من الناس، مثل ما أنتم دا تستفادون هم من يستفادون. واليوم جيتكم بهذه الموديلات كلش حلوة وبسيطة، وأنا ما أجيب لكم إلا الفصالات الناسكة البسيطة اللي ما بيها يعني شغلات هواية تكلف الزبون وتكلف الخياط وتكون صعبة ومو سهلة. وأكثر هذه الموديلات اللي دا أجيبها لكم تفيد حتى المبتدئات يقدرون يشتغلون عليها، وأني دا أقدم لكم كثير موديلات خياطة وفصال الصدر الدشداشة. إذا أكو بنات مدى يشوفونها رجعون للقناة وتجدون كل الفيديوهات اللي دا أنزلها أني هي فصال وخياطة الصدر مع المقاسات المضبوطة. إن شاء الله أيضا تستفادون من عندها خاصة المبتدئات. طبعا هذه الموديلات كلش حلوة، فراح اجيب لكم ان شاء الله اجمل الموديلات وانسك الموديلات. انتظروني بالجديد ان شاء الله، كل يوم ان شاء الله انزل لكم موديلات جديدة او حديثه، وان شاء الله ايضا انزل لكم خياطة مع فصال. انتظروني، ما اريد من عندكم سوى التفاعل بالقناة. والى هنا اترككم بمشاهدة باقي الفصالات، ان شاء الله رب مشاهده ممتعة، واكيد اذا عجبتكم لا تبخلون علي بالاعجاب ال like تحت الفيديو. يا متابعيني الكرام لا تنسون الاعجاب للفيديو، ولو أول مرة تشوفون قناتي لا تبخلون علي أيضا بالاشتراك، اشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد. تعليق صغير منكم هو أكبر حافز إلي لأستمر وأقدم لكم المزيد. أستودعكم الله ومشاهدة ممتعة، مع السلامة.